هنا بالكف الواحد كم اصبع؟ يلا على صوت سترة. 1 2 3 4 5. زين وهذا ايش قد هنا عندنا الرقم؟ 1. 5 زائد 1 ايش قد؟ عندك 5 وزيتيها 1، طلع 5 بيدك. احسبيها. 1 2 وياي ماما انتبهوا. 3 4 هذاك. 5. ايش قد؟ اي 5 والاصبع الاخ؟ 6. 6. اذا شنو نكتب هنا؟ هذا ماما عوف الاصباغ. عوفها عوفها هسه. ايش قد صارت 5 زائد 1؟ 6. احسنت يا حلوة، صفقوا لها. يلا سدوني. اعرف. سدوني. هذا ايش قد الرقم؟ 0. وهذا ايش قد؟ 5 زائد 0 سدوني. الصفر يسوي شي سدوني؟ لا. ايش بيه؟ بقية. يلا اكتب لنا 5 على السبوره. يلا عافية بالبطل، صفقوا له. يلا اموري على السبوره. اموري هذا ايش قد الرقم؟ كم تفاحة؟ 1. وهاي هنا كم وردة؟ 3. احسبها. 1. 1 2 1 2 3. زين طلع لي وحط القلم هنا على السبوره. طلع لي وحده ايد بيها 3 وايد بيها 1. يلا يلا احسبها. 1 2 3 4. 4. يعني ايش قد تكتب هنا اموري؟ 4. يلا اكتب لنا 4. توصل؟ أي. يلا عافية بالبطل، ممتاز، صفقوا له.